مفني دقيان نوارا نهبوك السفارة والقمارة. البارح كنت جنان الخير اللي جاي يجني، واليوم تسدات فوجك البواب وكل شي رجع يشكي. يا حسرة عليك يا سبتة، كان يقصدك القريب والبعيد والعيش فيك باللهفة، ودابا تسدات بيبانك ولاو يفرقوا على الناس القفة. قفة الدل وكل شي فيها بالتاريخ غادي يوفى. يا الفنيدقية الغالية رجعتي من كوبا، مرحموك ما عتقوك دوك المسؤولين الغدارة. دعوة لله ويوم الحساب نتحاسبوا مع أصحاب الشكارة. نهار الشدة والانتخابات يترجونا ويطلبوا الحزارة، ونهار جات الأزمة والمرض طرطقوا لنا المرارة. الله ياخذ الحق يا المسؤولين الشفارة، بقات في التراخيص والتكشيطات والكاتكاطات والعقول خاوية نكارة. سديتو على الدرويش وطلقتو عليه الكلاب الحقارة. لا بحر خليتو لا شارع لا سوق ولا فراشة سديتو. الشباب يموت في البحر وانتوما لا عين شاف لا قلب وجع، خسرين على الشعب. الإصلاح ما جي غير تسناو. ما عرفتيش باللي كاين اللي ما جبرشي باش يشري حتى خبزة. صبر انت يا المسؤول غير نهار وحس باللي كيحس بيه الدرويش. خلي ولادك لا خبز لا حليب وصبر حتى يجي الإصلاح. هذه صعيبة عليك السي المسؤول ياك. خليتو العديان تشفى وخبرنا وصلت للعالم، والعالم الأزرق شاهد باللي خيل العربي كريكش وسليمان من طنجة غامروا بحياتهم على طرف الخبز ويعيشوا زعما بحال ناس. لكن قدر الله ما شاء فعل. ذنوبكم على هاد البلاد، البلاد اللي زرعات في قلوبنا البؤس وغنات الغني وفقرات الفقير. الفنيدقية بلادي اسمحي لي لهجرتك، لأن قلوب النصارى أرحم من قلوب الحكام اللي احنا رعاياهم زعما. فأين مقولة كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته؟ رضي الله عنك يا عمر يا أمير المؤمنين.